السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة، من قناة أثاث ثقة. خوتي كما قلنا لكم، أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد خوتنا، ورانا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتي جبنا لكم salon L بزاف شباب خوتنا، les accoudoirs ديالو en hêtre، les pieds تاعو في ال hêtre، la carcasse تاعو bois rouge، والقاعدة تاعو D 30، عنده فيه مخدة واعرة خوتي، صدقوني اضربوا في المحا. دوك نوصفوا لكم خوتي. خوتنا le salon L هذا خوتنا كيما راكم تشوفوا، تفضلوا معايا، عندكم فيه السوق تاعو من تحت خوتنا كامل في ال hêtre، فيه les accoudoirs ديالو en hêtre كيما راكم تشوفوا. خدمنا لكم تصميم جد ذكي خوتنا، ونشكروا هاد العمال اللي خدموا هاد le salon خوتنا، تحفة و très très bien fini خوتي كيما راكم تشوفوا. يعني capitonnage تاعو en gris، درنا لكم deux couleurs خوتنا، beige بال vert militaire خوتي، خرج تحفة ما شاء الله. القاعدة تاعو D 30 خوتنا كيما راكم تشوفوا. السوق تاعو نكملوا معاكم خوتي كاع في ال hêtre كيما راكم تشوفوا من تحت. la carcasse ديالو خوتي en bois rouge كيما راكم تشوفوا، كاسيناوكم deux couleurs خوتنا، تحفة ما شاء الله خوتنا. اللي راهو intéressé بهاد le salon L خوتنا، ما عليه غير بالاتصال خوتنا في الارقام من تحت، اي استفسار خوتي رانا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة خوتنا. Bon le salon هذا خوتي السعر ديالو 11 مليون و800، livraison خوتنا 58 ولاية، ورانا في خدمتكم. عليكم غير les j'aime و les commentaires و les abonnés. يوم سعيد، انا نخليكم و les couleurs على حسب ذوقكم، على حسب الذوق ديالكم خوتي. سلام.